السلام عليكم، اهلا بيكم في قناتي. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم الفطير المشلتت بطريقه سهله جدا، طريقه مختصره جدا، كل حاجه في قلب بعض. يعني الفرد بتاعه سهل جدا. هنعمل بس الكور اللي انتوا شايفينها دي، هفردها مره واحده بس، هيبقى معاكي احلى فطيره ان شاء الله. عملت كميه كويسه من كيلو دقيق، هتعملي كميه حلوه قوي. وان شاء الله هقولك في الفيديو طريقه التسويه وطريقه ازاي العجينة تيجي معاكي ملمسها ناعم كده، وبطريقة سهلة جدا تقدري تعمليها. بس تابعيني ونسمي بالله. معايا كيلو دقيق مع معلقة صغيرة من الملح ومعلقتين كبار من السكر. هنقلبهم كويس جدا كده، مش لازم ان انا انخل الدقيق. وهستخدم كوبايتين ونص من المية من الحنفية عادي. ابدأ بقى ان انا اقلبهم كده بالمعلقة، وهشوف هيحتاج ميه معايا تاني ولا مش هيحتاج. حسب نوعية الدقيق بيفرق من نوع لنوع. هقلب كده، طبعا المعلقة كده في المرحلة دي مش هتنفع خالص، نشمر بقى ونخش بايدينا كده. هتعجنيها كويس جدا. لو عندك عجان خلاص هتتعجن في العجان، ما عندكيش تدي بقى ايه جامد كده عشان العجينة تبقى معاكي الملمس بتاعها ناعم. بنزل المية تدريجيا خالص، علشان ما تعوزيش ان انت تزودي دقيق، علشان كل ما بتعجني فيها هتلاقيها لزقت اكتر واكتر، فما تندفعيش وتحطي مية كتير وتلاقيها عايزة كمية دقيق كتير معاكي. زي ما قلت لكم هعجنها كويس جدا. انا طلعتها كده من الطبق، هي بتلزق حاجة بسيطة قوي. هحاول بقى ان انا ايه امط فيها كده واردها تاني، امط فيها واردها تاني، علشان يبقى فيها عرق كده ما تتقطعش معايا وانا بفردها للفطير. اديها تاني كده لحد ما اتاكد ان هي الملمس بتاعها بقى ناعم، وهسيبها في نفس الطبق حوالي 5 دقايق كده 10 دقايق، واروح بقى مقطعاه. هجيب بقى الصينيه بتاعتي او البلانشه، شوفي انتي هتحطيها في ايه. وادهنها بس رشه كده من الزيت علشان ما تلزقش معايا. واقطعها بقى كور صغيره. يعني الكيلو دقيق جه معايا 30 كوره، كورتهم كور صغيره كده، جم معايا 30 كوره. شايفين بتلزق شويه في ايدي بس عادي مفيش مشكله. هي اهم حاجه تبقى الملمس بتاعها يبقى ناعم. بعد ما يعني قطعتهم كده ل 30 كوره، هبدا بقى ان انا ايه ادورها كده والفها زي ما انتوا شايفين. هاخد واحده واحده كده اكورها كده زي ما انتوا شايفين، وافردها اعملها زي القرصه بالظبط. هرش بقى صينيه كده او طبق عندك يكون كبير شويه، هرش برشه برضو من الزيت عشان ما يلزقش فيها، واللي ابططها هحطها فيها. ها كده معايا. هبدأ برضو اعمل تاني نفس اللي انا عملته، هكورها وافردها. يعني اوهمي نفسك ان انت بتعملي قرص بالظبط، ولا فطير ولا حاجه. هكورهم زي ما انتوا شفتوا كده. اهم حاجه رشه الزيت على البلانش او على الصينيه، علشان ما تلزقش في ايدك وانت بتعمليها. ونصلي على النبي كده بقى، وما تنسونيش في اللايك والاشتراك. كده انا عملتهم. مش لازم تعملي الكميه كلها. معايا بقى كوبايه من الدهون، 3/4 من السمنه وربع زيت. عايزه تخليها سمنه كلها مفيش مشكله. بحط بقى كل 5 فطاير فوق بعض، كل 5 قرص زي ما انتوا شايفين كده فوق بعض. المرحله دي بقى بتخلي الفطير معاكي زي الزبده بالظبط، ممتازه جدا. ليه بتسيبيها كمان بقى، يعني بعد ما بكورها كده وبحطهم فوق بعض، بسيبها بقى حوالي ربع ساعه كده. بتيجي تفرديها بتتفرد بكل سهوله، يعني مش هترهقك خالص. هفرد بقى كل الكور دي، وكل 6 احطهم على بعض، كل 5 معلش، كل 5 عشان هما جم معايا 30 كورة. فهخليهم يعني كل 5 هعملهم فطيرة، هيجوا معايا 6 فطاير. هعملهم بقى، اهم حاجة احط الزبدة كويس ما بين كل واحدة وواحدة، حتى اخر واحدة لازم ادهنها عشان وشها ما ينشفش معايا. شايفين ما شاء الله تحفة. يبقى رصيت كل 5 فوق بعض، وحطيت ما بينهم الزبدة، وحطيت بقى كوباية، يعني الكوباية اللي انا شغالة فيها من الاول ما بزيدش عنها.
هستخدم كوباية من الزبدة، يعني على معلقتين 3 كده من الزيت. هسيبهم بقى يريحوا كده حوالي ربع ساعة، وابدأ ان انا اخد كل رصة على بعض، مش واحدة، يعني دي مش واحدة بس، لا، الرصة اللي هما الخمس فطاير الصغيرين كده على بعض. شايفين ما شاء الله؟ تخيلوا الخمسة، بصوا يعني مفرودة قوي، عاملة آه، شفافة جدا، رغم ان انا حاطة 5 على بعض. وبيتفرد معاكي مش قادرة اقولك، يعني بيتفرد معاكي بكل سهولة، مش هيرهقك خالص، ولا هيتقطع منك ولا اي حاجة. هبدأ بقى ان انا ارصها زي ما انتوا شايفة كده. اهم حاجة الزبدة، يعني ارش كده زبدة ما بين راق وراق، علشان تبقى معاكي مورقة وفي نفس الوقت طرية وجميلة، بجد خطيرة. اتمنى بقى ان انتي تجربي بجد الوصفة دي، سهلة جدا. يعني اجمل حاجة ان الزبدة لما بيقعد في الزبدة بتيجي تفرديها بتتفرد معاكي جامد جدا. شايفين اوريلكم بقى الفقليل اللي فيها دي، معناها اني يعني مورقة جدا من جوه. بصوا انا بوريكم، خدت الخمس كور على بعض. هتعامل بقى مع كل الفطير كده، يعني الست فطاير الصغيرين دول هتعامل بيهم، هتعامل معاهم بنفس الطريقة. شايفين ما شاء الله؟ تتفرد بكل سهولة، مجرد هتحطي ايديكي كده تحتيها وتسحبيها هتلاقيها اتسحبت معاكي على طول. هرش بقى الزبدة كده زي ما انتوا شايفين، زي ما قلت لكم، تبقى يعني سايحة بس بسيط، ما تكونش سخنة قوي ولا حاجة. هطبقهم بقى بالتطبيقة اللي انتوا شايفينها دي، مش هتاخد معاكم ثواني. اهم حاجة في المرحلة دي بقى نشغل الفرن، علشان الفطير لازم يستوي ويكون الفرن سخن مسبقا يعني. هنشغل الفرن، مجرد ان هو يسخن جدا هروح بقى مدخلاه الفرن، مجرد ما يتحمر من تحت هنروح مشغله عليه الشوايه. وبرده ما حمرهوش من تحت، يعني يبقى لونه ذهبي كده عشان يبقى طري معاكي. شايفين الفطير بعد ما استنيت عليه حوالي 10 دقايق، علشان لما اجي افرده كده يتفرد بقى معاكي، يبقى سهل وحلو. اهم حاجة لما تيجي تفرديه ما يبقاش تخين قوي ولا رفيع قوي، يعني السمك اللي هو المظبوط اللي انت تحبيه، علشان برضو الفطير لما بيبقى تخين بيبقى طعمه مش حلو. وبدخله الفرن زي ما قلت لكم. اهم حاجه ما يتحمرش منك من تحت قوي، علشان ما يبقاش ناشف معاكي. بمجرد ما يخرج لازم تغطيه، علشان هتلاقيه ناشف، يعني اول ما يخرج كده هتلاقيه ناشف. لا، اديني دهنه من الزبده لو انت حابه، وتغطيه كويس جدا، هيبقى معاكي زي الفل وبألف هنا.